السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة شي وتريما. في وصفة اليوم بغيت نحضر هاد الميني طاغط بكريمة السيترون ولا باتا صابلي كيجيو غزالين. تابعوا معايا طريقة التحضير، ولا عجبكم محتوى القناة اشتركوا باش توصلوا بجديد الوصفات. بالنسبة لمكونات العجين أنا كنستعمل 4 الكيسان دقيق الفورس، هادوك يلوحوا لي 30 حبة. كنستعمل داكشي اللي بغيت وشي لاخر نخزنو في المجمد حتى كنحتاجو، وكنوجد غير الكريمة. عندي هنا 2 بيضات كاملين، واحد راس المعلقة صغيرة ديال خميرة الحلوى. إلا ما كنتيش كتستعمليها في لي صابلي ما تستعمليهاش، ولكن غير راس المعلقة صغيرة. عندي كاس سكر سنيدة و200 غرام ديال الزبدة. هاد البواطة الصغيرة كتستعمليها كاملة يلا كتجي مع دوك 4 الكيسان دقيق. اذا على بركة الله كناخد داك الدقيق ديالي وكنضيف عليه داك الكاس سكر سنيدة، وكنضيف هاد 200 غرام ديال الزبدة. غادي نحاول نرملها مزيان. بالنسبه لهاد الوحيدات الصغارين، هاد لي طاغط الصغارين كندير فيهم هاد لاباط اصابلي. يمكن لك تستعملي لاباط بغيزي، ولكن انا كتعجبني هذيك في الوحدات الكبار. الا بغيت ديري طارط كبيره كتستعمل فيها داك العجين، هاد الصغيورين كنستعمل فيها هاد لاباط اصابلي. كنرمل ديك الزبده حتى تختفي تماما، حتى تولي منسجمه مع الدقيق. المهم حتى تنعرف مزيان انني رملتها، ما كتبقاوش دوك الطريفات باينين. عاد غادي نضيف دوك جوج بيضات، وغادي نضيف قشور الحامض. بالنسبه هاد 2 بيضات هما كافيني باش نجمع العجين كله بلا ما نضيف لا حليب. مهم الا ما جمعوش ليك، الا كان عندك البيضات صغارين ولا نوعيه دقيق كتشرب وشفتي ان خاصك السوائل، ضيفي واحد 2 معالق الحليب. هاد العجين ما كتبغيش تشدلك، غير جمعيها، ما تحاوليش تدلكيها نهائيا، غير كتجمعيها فقط وتخليها ترتاح. نغطيها ونخليها ترتاح 2 سوايع في الثلاجة على الاقل. فقد ما بردت العجينه كتساعدك انها تصدق معاك وما فاش ديريها في دوك الليمون ما تنفخ ما والو. المهم انا جبتها دابا من الثلاجه، تجبديها بارده. الا خدمتيها ديك الساعه فاش يلا كتوجديها راه ما كنجحش ليك. كنسرحها بين 2 بلاستيكات، هي راه باقا سحب بديك البروديه ديال الزبده. صافي كنسرحها مزيان. بالنسبه للسمك انتي والرغبه ديالك. صافي من بعد ما سرحتها كنقطعها بشي قطاعه تكون كبر من دوك ليمون اللي عندك. عندي انا هاد الوحدات الصغيورين كندهنوهم بالزبده وكنرشهم بدقيق وكنلبسهم هذيك اللي قطعت اللي كتكون كبر من هذه من المول، وكنحاول نضغط باش ما نخليش داك. الا كانت شي حاجه زايده ولا كنحيد من الجنيبات كنقطع هكذا، نحيد دوك الزوائد. صافي وغادي نستمر هكذا حتى نكمل الوحدات اللي عندي كلهم. كنتقبهم بالفرشيط مزيان، والا بغيتي تضمني ان هاد العجينه ما تنفخش لك في الفران، تدخليها عاوتاني المجمد واحد الساعه اخرى. الا كنتي مزروبه عمريها بشي حاجه ثقيله باللوبيا ولا بالحمص، حتى هو ما كيخليهاش تنفخ. انا دابا كنسرع بسرعه كنخرجها بارده وكنسربيها كندخلها الفران، ما كتنفخش، ما كنستعمل حتى حاجه ثقيله.
صافي غادي نستمر هكذا. بالنسبة لهاد الوحدات هاد الوحدات كيجيو زوينين، كيجيو متولين، هاد الصغيورين، ولكن فيهم شوية الخدمة. عكس الكبيرة كتاخدي العجينة كتسرحيها كتلويها في المدلك وكتهزيها تحطيها فوقها وهانتي مهنية. هاد الصغيورين هما غزالين ولكن راه فيهم شوية الخدمة، كيبغيو شوية الخاطر، غير هما كيجيو متولين فوق الطبلة، كيجيو حسن من ديك الوحدة اللي كتكون كبيرة. دابا ملي دخلتهم الفران على نار مهيلة كندوز نحضر الكريمة. بالنسبة للكريمة كنحتاج 5 الحامضات على حساب الحامض ناشف ولا فيه الماء. مهم كنحتاج 2 كيسان العنبة ديال الحامض. انا كنهضر على الكونتيتي الكبيرة ديال العجينة اللي درت. الا كنتي غتستعملي مثلا غير 2 كيسان العنبة راه ممكن تستعملي غير 3 الحامضات. المهم كنحتاج كاس ونص ديال السكر سنيدة، 2 معالق كبار ديال المايزينا، واحد 50 غرام ديال الزبدة، 4 البيضات كاملين اصفر والابيض، وديك لاغوم دو سيترون. الا ما كانش عندك ماشي مشكل، غير كتزيد النكهه وصافي. اما الا ما كانش راه داك الحامض كافي كافي بلا ما تضيفيها، ولا ضفتيها راه بطبيعه الحال تزيد نكهه اكثر. اول حاجه كناخذ دوك الحبات السيترون اللي عندي، كنحاول نحيد ديك القشور ديالهم باش نستافد منهم حتى هما مع العصير الحامض اللي غادي نحضر به الكريمه. وغادي ندوز دابا نعصر دوك 5 الحامضات اللي عندي. غادي نعصرهم ونديرهم فشي كسرونه هما ودوك القشور. حصلت على 2 الكيسان د العنبه د الحامض. كيف ما قلت لكم نضيفهم هما دوك القشور في كسرونه ونديرهم على النار يغلاو. هما وكاس ونص ديال السنيده. الا بغيتي تزيدي السكر ممكن، الا ما كنتيش كتعجبك داك الحامض بزاف ممكن تزيدي السكر. انا الكاس ونص كيجيني هو هذاك. كتصفيها باش تحيدو دوك القشور، ولا داز لك شي عظيمات في العصير ديال الليمون. وهنا كنزيد واحد المعلقه ديال هذا النكهه ديال سيترون. هذه غير ضفتها، الا ما بغيتيش ممكن لك تستغني عليها كما قلت لكم. دابا غادي ندوز ناخذ دوك 4 البيضات، غنحاول نخدمهم غير بهذا الطراب اليدوي، ونضيف عليهم ديك لا مايزينا. المايزينا خاصها تكون مغربله باش ما تكونوش لك دوك الكويرات مع الدقيق اللي تكونوا راه بصعوبه باش كتحليهم. المهم الكريمه راه خاصها تكون ملسه، ما تكون فيها حتى حاجه دايزه. الا خفتي من هذا الخليط البيض والمايزينا ممكن لك تصفيه تخدميه في الصفايه. انا غير بيدي هكذا كان نضيف عليه داك العصير السيترون والقشور وديك لاغوم اللي ضفت ليه ديال الحامض. صافي كنخلط كلشي مزيان. غنرجعو في كسرونه اخرى كبر باش نرجعو البوطه. كنرجعو البوطه بسرعه بسرعه. كيبدا يختار مع ديك لا مايزينا اللي فيه. ردي معاه البال صافي هو طفيتي عليه. غادي نضيف عليه ديك الزبده. ديك الزبده كتعطيه ديك البغيون فاش كتخويها كيبان لك بحال دايره فوقها ناباج ولا شي حاجه كتبغي وكتجي رطبه. كيجي لا كريم رطب، ما كتبانش ديك الحروشيه ديال المايزينا والسيترون. كتجي كريمه رائعه. صافي من بعد ما طابوا دوك الوحيدات عمرتهم بديك لا كريم ودخلتهم للثلاجه واحد حتى بردات ليا لا كريم مزيان، حيت مباشره من بعد لا كريم تكون سخونه كتخويها فوقهم باش تاخذ ديك لا فورم وتجي مزيانه. كندخلهم المجمد حتى تبرد، عاد كنبدا نزينهم هكذا. كيف ما شفتوا معايا الكريمه راه كتجي رائعه. زيني بها لي كيك وتزيني بها لي طارت، كتجي غزاله بزاف، تجي لذيذه.
وبالنسبة للزير كل واحد والذوق ديالو وداكشي لي متوفر عندو، أنا زينتهم بطريفات الخوخ وكاين الوحدات لي زينتهم بالحامض والنعناع، الحامض والنعناع كيتواتاو مزيان في الديكور وحتى في الذوق، وهادو هما لي طاغ ديالي، كنتمنى ينالو الإعجاب ديالكم، شكرًا على التتبع ديالكم وإلى اللقاء.